انت تعال لقدام، تعال هين. انت يا شارلي شابلن السماء، وانت من قبل قليل كان اخوك. لا، هاي اخوي، هاي اخوي. اقعد هسه، تبريت منه. ها يريد يبلينا. برحي كلمة. امرك سيدي. اخي المواطن، سيدي الرئيس في غنى عن هالاسئلة السخيفة اللي ما يستفيد منها الشعب غير ضياع للوقت. فلو سمحت راجع قسم الاستعلامات والمخابرات باكر، وهناك راح تلقى كل الاسئلة والاجوبه اللي من حق كل مواطن يطلع عليها بكامل حريته. هذا اللي راح هسه شنو اسمه؟ هاي اسمه خضير من السماء، والله يرحمه سيدي. سيدي هاي اسمه خضير من السماوه. سجل عندك الشهيد خضير من السماوه. ايها الابطال، ايها الخيرين من امتنا، لقد بان الحق وزهق خضير. ما راح ننكس روسنا لا لبوش ولا لميتران ولا لتاتشر. اسمح لي سيدي. تفضلي. اسمح لي، انا هواية مقهوره من هاي تاتشر. اريد اعرف شو ويانا المصخمه؟ شو تريد بينا ام الصخام؟ والله ما ادري. ولش عندك ويانا يا ام السحوره؟ والله ما ادري. خاله انت شكو؟ خاله شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ خاله شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ وخالة شوتني بنار، خالة شكو، والله سمعت اخبار، عيني شكو، ولك خالة شمتني بنار، خالة شكو، والله سمعت اخبار، عيني شكو، وخالة شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي فدوى رحت لك ليش ما تفديني؟ ويوم المبارك عيني وانسى العشيق، لا اشوفك عيوني ولا احتري. يوم المبارك عيني وانسى العشيق، لا اشوفك عيوني ولا احتري. ما يهمني خله يروح، ولك ترتاح بين الروح، عيني شكو، ما يهمني خله يروح، ارتاح من الروح، عيني شكو، ما يهمني خله يروح، ترتاح من الروح، عيني شكو، ما يهمني خله يروح، ارتاح من الروح، عيني شكو، خاله شكو، خاله شكو. ولكم لعنة الله عليكم، ذكرتوني بأيام شبابي، أيام ما كنت أسهر عند الكواولة. سيدي سيدي روح فدوى رقبتك، تاتشر وبوش وميتران. هاي اللي اسمه ميتران، هاي اسمه يضحكني والله. ميتران همل السودان، مو هيك؟ السودان، السودان، بلي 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 السودان. لا عفوا سيدي. نعم. عفوا، وزير الدفاع يعطيك معلومات غلط سيدي. شلون هو لا عندنا؟ إيه؟ هاي شنو؟ ميتران مال السودان؟ ولك سيدي الرئيس قال مال السودان، اسجلها مال السودان، يبيها مال عبادان، هسه حطها مال عبادان. بيك انت؟ هسه هو مال وين هو اساسا؟ عفوا سيدي. ها؟ ميتران مال فرنسا سيدي. صحيح سمر؟ يا بلي سيدي. صحيح؟ بلي سيدي. مال فرنسا. فرنسا بلي فرنسا سيدي، انا يعطيك معلومات غلط. بعد ما قلت اياه عرفت انه فرنسي فعلا. فرنسي فعلا. هاي فرع يعني شلون هاي السودان ما بيهم ميتران. السودان مال عنبر عبدو هاي الاسامي. ميتران. مسمي نفسه متران، يعني طوله متران مو هيك؟ بلي بلي. واني شايفه شبر. خلي يجي متران وبوش، وبالاخص بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم، شعب الرافدين، هذا الشعب شعب النهرين الدجلة والفرات. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم. وإذا قلت الشعب العراقي العظيم أقصد به الشعب المؤيدين للحزب فقط والحزبيين منهم، هؤلاء هم الشرفاء الخيرين. ولكن الشعوب الأخرى العراقيين اللي ضد الحزب ويقولون معارضة وكلاوات، هؤلاء هم أعداء العراق، هؤلاء أعداء العراق. الشعب العراقي شعب عظيم، ولكن غير ذلك الحزبيين فهم، اكتبها عندك. ها؟ خلي يجي بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته.